صفت بيوت الشعر والقيفاني وسطرتها في اروع المعاني. صفت بيوت الشعر والقيفاني وسطرتها في اروع المعاني. وغاده اليوم من طبة الميداني مهرة اصيلة حلوة ومزيونه، مثل القمر يحيها طلتها، ومثل الفرس في زولها ومشيتها، فارق وصوف وتقتلب فتنتها، تاخذ من الورد الطبيعي لونه، بنت الطويل وزينها الرباني، يسحر حلاها وحسنها فتاني، الماس دايم غالية الاثماني، درة ثمينة جوهرة مصيونة، وموضي سنافية وبنت سنافي، أمك وقت اللازمة تنشافي، الطيب فيها والكرم أصنافي، وقفاتها مجربة مضمونة، وخوانك أهل الطيب فيهم قوة، أهل الوفا وأهل الشيم والنخوة، أهل السطر فيهم فخر ومروة، والقول بصدق أفعالهم يحمونه، وخالاتك اللي بالجمال أسطورة، جمالهن بالأرض سبب ثورة، والله صور عماتك بأحسن صورة، وكم وحدة من زينهن مغبونة، سلطان البتال الكرم والهيبة، رعى الوفا والمرجلة والطيبة، وكفه اليوم مد العطايا صخيبة، والمدح يصل له ما يكسر دونه، صفت بيوت الشعر والقيفاني وسطرتها في أروع المعاني، وغاده اليوم من طبة الميداني مهرها أصيلة حلوة ومزيونة، صفت بيوت الشعر والقيفاني وسطرتها في أروع المعاني، وغاده اليوم من طبة الميداني مهرها أصيلة حلوة ومزيونة، مثل القمر يحيها طلتها، ومثل الفرس في زولها ومشيتها، فارق وصوف وتقتلب فتنتها، تاخذ من الورد الطبيعي لونه، بنت الطويل وزينها الرباني، يسحر حلاها وحسنها فتاني، الماس دايم غالية الاثماني، درة ثمينة جوهرة مصيونة، وموضي سنافية وبنت سنافي، أمك وقت اللازمة تنشافي، الطيب فيها والكرم أصنافي، وقفاتها مجربة مضمونة، وخوانك أهل الطيب فيهم قوة، أهل الوفا وأهل الشيم والنخوة، أهل السطر فيهم فخر ومروة، والقول بصدق أفعالهم يحمونه، وخالاتك اللي بالجمال أسطورة، جمالهن بالأرض سبب ثورة، والله صور عماتك بأحسن صورة، وكم وحدة من زينهن مغبونة، سلطان البتال الكرم والهيبة، رعى الوفا والمرجلة والطيبة، وكفه اليوم مد العطايا صخيبة، والمدح يصل له ما يكسر دونه، صفت بيوت الشعر والقيفاني وسطرتها في أروع المعاني، وغاده اليوم من طبة الميداني مهرها أصيلة حلوة ومزيونة.